احمد سلم على امك، سلم القرمشي المعلم. إيه سلم على امك يابا، قلها دخلت الذياب. يا متى الزلم تغار، قوم. اموت انا اموت. وصلت وتعدت الموت ولا العار. العب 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 العب، وما ظل بيها عقاب، لبينا للقاب، صارت على السياد اتطاول الكلاب. العب. يا متى الزلم تغار، قوم نخوض النار، وصلت وتعدت الموت ولا العار. يعني الشيخ سعد، اسمع الشيخ سعد شو يقول: وحق علي داح الباب وعمر بن الخطاب، فكر بيك يعين ان ترس حلقة تراب. يا متى.